سبط تفرع منه ناس بسم الله الرحمن الرحيم فليقاتل في سبيل الله الحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا الله مع الصابرين ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من سبيل الله أموال ولا تقولوا والجوع ونقص الأنفس والثمرات صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما
بهم ولا هم ارجعي إلى ربك راضية ادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العلي العظيم.